want you to breathe all this in. هاي البنات صافا لاباس عليكم؟ الصراحه ما عرفتش شنو غادي اين نوع المكياج غادي ندير لكم. خليوه على الله وصافي. نجي نستعمل هذا السبراي هذا ديال نيكس باش نجي نرطب به شويه بالبشره ديالي وغادي نخليها شويه تتنشف. وهنايا غادي نوجد نورمالمون وجدت كلشي الماتيريال اللي غادي يخصني. غادي نجي ندير هاد لو بيبي ليبس ديال ميبلين. غير نقاد المرايه ديالي باش نجي نرطب به الشفايف ديالي. ومن بعد غادي نستعمل هاد لو ستروب كريم ديال شي ماك. خص ضروري باش المكياج يبقى شاد لكم مزيان ويعطيكم اضاءه، حيت هذا فيه دي نكر بحال هذا كله. هذه دابا تشوفوا منين نديرو سافا فو بيرميتر باش المكياج ديالكم يبقى شاد النهار كامل. Liam, s'il te plaît, tu me laisses tranquille? Oui, maman. Merci. Voilà. شتي كتعطيني شويه د الاضاءه avec les nacres. و ناري هاد الاضاءه هادي. فوالا سي مي. من بعد غادي نجي نستعمل لو فونتان ديالي شي نيكس. كيل كولور بوف شاموا. هوب والبيوتي بلندر. كنجي نزيد شويه مازال على حسب هاد الحبوب اللي عندي هنايا باش نغطيهم، حيت لا كورونس ديال الفونطان الي مودولابل، يعني تقدروا ديروا فريمون شي حاجه خفيفه اون كورونس كي ليجير، اولا الا فيكم بحال هاد لي زامبيرفيكسيون بحالي تزيدوا شويه د الفونطان باش يعاود يخبي عليكم كثر لي طاش. هوب بعد ما كنسالي كنجي كنستعمل هذا الكريون ديالي ديال بينيفيت. كيل كولور نيميرو 5. وي عندي لو نيميرو 5. كنجي كنمشطهم ومن بعد كنطراسيهم عادي. ليام شنو كدير؟ ها؟ ليام يفا او طرافاي. شنو طرافاي خدام انت؟ ها سي كول طرافاي ديال ليام؟ تورمي لي شوسور باش تمشي للطرافاي. Vous cherchez? Je cherchais pas. ومشي لبس بعدا السراول باش الا بغيتي تخرج تخدم. ها ليام نو سي بيان ولدي، لافي الفيزاج قبل ما تخرج ولبس السروال.
الناس ما كيخرجوش بلا سروال. من بعد ما ساليت غادي نجي ناخذ Chérie, وي شيري وي tu es bien? وي جو في بيان ويتي Ça va? سافا مسيو. كنجي ناخذ هاد لانتيسيرن هادي بهاد لا كولور وغادي نحاول ندير جوست اون بتيت كوريكسيون هنايا. نستعمل هاد ماشي سهله هاد لونتيسيرن ديال ميبلين. هنايا كنحاول ندير هاد القضيه ديال في باش ملي نجي نستومبي نطلع شويه حتى لهنا. علاش؟ حيت كيعطيك داك ليفي الليفتي بحال الا درتي الليفتينغ شويه للوجه في النويف بطبيعه الحال منطقه الاضاءه هنايا. وانا بعد ما كندير هنايا هاد البلاصه هادي الا ما كنتش ناوي ندير لا بودر زعما على حساب الكونتورينغ. وغادي نجي ناخذ السكولبتين تاتش ديال كيكو دائما اللي كنستعمل وغادي نجي ندير به الكونتورينغ عادي. هنا كنجي كنحاول ندورها شويه باش نطلع شويه الحنيكات نغشو شويه. وهنايا طبيعه الحال باش نعطيو داك لي فيدوبتيك بان الفم كبير. وهنايا طبيعه الحال اللي عندهم هنايا الدروج بحالي ضروري الكونتورينغ. كنجي كنستومبي بالبيوتي بلندر. دونك ملي كنستوبي كنحاول نطلع للفوق دائما بحال هكا ونفس الشيء من ديك الجهه الاخرى. شفتها كاين الفرق. وهنايا انا عندي الجبهه ايكرون بلاسما دونك كنحاول ندير الكونتورينغ شويه هابط باش نبين الجبهه ديالي صغيره. و غادي ندير لا ميم شوز للكونتورينغ نقلب البيوتي بلندر للجهه الاخرى. فوالا كنحاول ندمج مزيان ونعاود نطلع شويه الحنك. هي شنو كدير؟ شوفي كوا tu me laisses travailler Lia? Merci. Non. Je vais faire. T'as fermé? وكنجي هنايا عاود كندمج مزيان كونتورينغ. لا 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 شفتو توت مانيير هنايا كنحط الزيف كيبانش مزيان دونك كتجيني نجيبها شويه صغيره. لي عام سيل تو بلي جي نستعمل هاد لا بودر هادي ديال نيكست اون طونط بانانا هادي اللي كنحماق عليها عزيزه عليا. و سي دو لا بودر ولدي حتى دون بغا طاحت وغادي سي طومبي. نو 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 خليني laisse-moi tranquille. نو طيرتي ليا لي بانسو على الخانز. المهم كنجي ناخذ
ضروري ملي كديروا اللونتي سيرم تجيو تفيكسيه بلا بودر. والبنات اللي عندهم ديك لا زون تي هنايا اللي كتكون فيهم بزاف داك السيبم، يعني كيكون هاد البلاصه هادي كتكون زيتيه بعض المرات عند شي ناس. دونك ضروري ملي كتجيو تحطوا الفون دو تان وديروا الفون لا فونديشن ديالكم خصكم ضروري تفيكسيو بلا بودر. ناخذ هاد لو برونزر ديال تو فيست. شتو هذا سي جوست ان ايشانتيون وراه ساليتو. دونك غادي ناخذ اون بروش كوم سا وغادي نجي نكمل لي. خرجت هاد لاباليت هادي ديال تو فيست. صراحه كيعجبوني هاد الكولور هادو اللي هما اولوغرافيك، كيتبدلوا ليهم اللوينات مع لا لوميير. يعني واخا ديري بحال دابا هاد الكولور ديال الزرق الا حطيتيها ما كتبانش زرقاء في بحال هكا كيبان. شفتوا هاد الباكاجينغ هاد الالوان كاملين كيبانوا بحال هكا. دونك باغي نستعمل هادي وباغيه ندير شي حاجه في الزرق، باغا نغونطابيليزي هاد لا باليت هادي حيت ما استعملتهاش بزاف وباغا نستعملها. دونك يعني غادي نستعمل شي حاجه في الزرق مع هاد لا باليت ديال تو فيست. خليكم معايا. صراحه ما عارفه شنو غادي ندير. دونك والله ما عرفت. اول حاجه غادي ندير هاد لا باز هادي ديال لا باز بوبيير ديال شي ماك. سي لو بين بوت اون سوفت اوكر، لا كولور سوفت اوكر. و شتو راه فيها بزاف، فيها زعما سي ان بيتي انفستيسمون. مابقيتش عاقله شحال باش شريتها مي راه كتنفع. ومنين كتجيو ديروا ان ميك اب ضروري تكون عندكم دائما اون باز. واخا يكون عندكم بحال دابا لي باليت ديال لي مارك وما عرفت شنو. الا ما درتوش لا كريم باغ اكزومبل هيدراتونط قبل، ما درتوش لا باز، ما درتوش هما فرانشمون كيكونوا دوك المراحل ديال المكياج الا ما درتيهمش. ابسط حاجه غير هيدراتي داك بش الا ما درتيش راه المكياج كيقدر يفشل لك. اولا بحال دابا لا بودر هنايا الا ما درتيهاش فوق لونتي سيرم كيبدا هنايا كيبانوا لك دوك التجاعيد هنايا دوك التكريشات وهذا، يعني المكياج ديالك ما كيصدقش. وبالخصوص مع الصهد اولا كثرت لي لوميير بحال هكا ولا شي حاجه ما كيصدقش. المهم كنديرها انا بيدي و سي بون. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي، هاد لا باليت الاولانيه اللي حطيت عليها يدي غير باش اونيفيي لا بوبيير ديالي و سي تو. فوالا نحط لا كولور بارتو. اش من كولور غادي ناخذ هنايا؟ غادي ناخذ هاد لا كولور هادي فانتيزي و غادي نحطها في الكوان اكسترن ديال العين. بون كنجي كنحاول نطلع شويه هنايا sur l'arcade sourcilière باش تبان لا كولور كتر. كنحطها المهم بور المومون غير كنحطها ما كنخلطهاش ما كان استومبيش. وندير لا ميم شوز من هاد الجهه. ولدي خرج لقيتها. ومن بعد غادي نجي هاد لا باليت اودا بيوتي باليت سافير اوبسيسيون وغادي نجي ناخذ هاد لا كولور هادي.
نخليه خاوي. و غادي نجي نلقي هاد لي دو كولور اونصومبل، ودابا غادي ندير لا ميم شوز لوط كوتي. انا استومبيهم مزيان باش ينسجموا مع بعضياتهم. ناخذ هاد لا باز ديال لو بين بوت دو شي ماك، وغادي نستعمل هنايا هاد البانسو هذا تو بلا باش ندير لو كوت كريز. غادي ندير الكوت كريز هنا في الوسط ديال العين، ونجي غادي نحط اون كولور ما عارفين. المهم ديك الساعه نشوفوا. لا باليت اللي خديت قبيله لايش هادو اللي كنت دايره الاولاني هذا، باش ملي نجي نحط عليه لا دوزيام كولور تبقى ثابته. نستعمل لا ميم كولور لوط كوتي هنايا نفس الشيء باش نجي نخلط مزيان، نمذج فوالا. شويه بشويه تنتعلم نهضر مزيان تما مولفاش. من بعد ما عرفتش كال كولور غادي نحط هنايا في الوسط، مي باغيه نحط ان كولور شويه دوري، و غادي نجي نستعمل هذه لا باليت روز جولد اديشن ديال هدى بيوتي. غادي نستعمل هاد 24 كارا، غادي نهزو بيدي وغادي نشوف واش غادي سا باس. نجي كنحطو غير هكا بصبعي، حيت هادو سي دي بيغمون فريمون بشكل ما عرفتش واش غادي يعجبكم لو ريزولتا، مي سافا. وندير لا ميم شوز لوط كوتي فوالا. وعاوتاني غادي نجي نحاول نخلط هاد لو دوري مع لي زوت كولور. دونك غادي نجي ناخذ لي بانسو كيما هما، ما غاديش نعاود ندير لاي شادو، وغادي نجي غير نخلط شويه باش نمزج الالوان مع بعضها. من قبيله وانا كنصور كنهضر والكاميرا طفات بوحدها. دونك غادي نجي غادي ناخذ لا ميم كولور اللي حطيت هنايا لا فانتيزي، غادي نجي غادي نحطها لتحت العين كامله. غادي نستعمل هاد البانسو هذا اللي شويه بلا ونحطو تحت العين، ونحاول نلصق بين هاد الجهه الكوان اكسترن و الغاتسيل انفيريور، نلصق بيناتهم باش ما يكونش داك الخط بيناتهم. غادي نعاود نزيد هنايا هاد الجليتر هادو ديال شي كيكو ندوري غير في الوسط، ونجي نستومبي بيدي. وندير نفس الشيء دوت كوتي. نستعمل هذا ديال بيجين ميك اب كريون، نورمالمون سا كريون ديال الفون، مي تقدروا تستعملوه العينين. وخصني ننجرو قبل ما نستعملو. شوفوا تقريبا شويه بحال لا ميم كولور. غادي نجربوه recourbe cils.
ومن بعد غادي نجي نحط هاد لي فوسيل كما العاده. غادي نحاول نديرهم اوغ كاميرا حيت صعابين عليا بزاف كنضرب عليهم التماره، دونك غادي نحاول نديرهم اوغ كاميرا وغادي نجي فيناليزي معكم فوسيل. غادي نجي نستومبي هنايا شويه فريمون لي بور. غادي نجي نستعمل هاد لا كولور هادي اللي سميتها يونغين فري، وغادي نستعمل هاد البانسو فريمون فلوفي. ناخذ شويه ونحاول نستومبي هنايا الفوق. غادي نستعمل هاد لا كولور هادي هنايا في الكوان انترن. غادي نجي غادي ندير هاد لو ماجيك رين نفس الشيء بان تو بيتي بانسو. فينالمون دوزتو حتى الاخر. بعد حطيت لي فوسيل صراحه حطيتهم نيمبورط كومون عوجي ما صيبتهمش مي غادي نقضي بهم الغرض. وغادي نجي نستعمل فين هو الماسكارا ديالي ديال تو فيس لو باتر 26 هذا كيعجبني. الا لاحظتوا هذا تقريبا دائما اللي كنستعمل. اي بورتون هذا راه غير ان ايشونتيون فورما فواياج. كنجي كنحطو في التحت ديال الشفار لي سيل ديالي. بحال هكا. ومن بعد غادي نجي غادي ناخذ لا ميم باليت هادي، وغادي ناخذ شنو غادي ناخذ هاد لا كولور هادي يونيكورن، وغادي نحطها هنايا pour apporter un point de lumière. ما عرفتش غيبان لكم ولا لا. صراحه ما عنديش بزاف لي بلوش، عندي هاد لا باليت فيها بزاف الالوان ودوكو هادي كنستعمل تقريبا يوميا اشاك فوا. وغادي نجي غادي ناخذ هاد لا كولور هادي باش ندير بها بلوش. غادي نخلطها مع هادي باش نبقاو دون لي ميم كولور. ضربوا الضحيكه بطبيعه الحال. ملي كديروا البلاش ما خصكمش تجيو تحطوه في هذه المنطقه هذه اللي هي تري كيوت، مي خصكم تزيدوا شويه تطلعوه هنايا باش يبان لكم الوجه نحيف ضعيف بالكونتورينغ وطبيعه الحال بالبلاش. دوكا جي كنحط شويه هنايا. شفتوا ديك المنطقه اللي تريونغ اللي انا حطيت فيها ليلات لو لونتي سيرن في الاول، كنجي كنبقى نطلع مع الكونتورينغ اللي انا كنت دايره في الاول. نستعمل هاد لا باليت ديال حوده ديوري، وغادي غادي ناخذ هاد لا كولور هادي. C'est une matière qui est un peu crémeuse, ça fait longtemps عندي. وغادي نجي بشيت بحال لو سبريتيكسون، مي بصح vous êtes pas obligé، تقدروا تستعملوا غير الماء الورد. ونجي نطابوتي بالبيوتي بلندر ديالي بحال هكا، وغادي نجي نحطو في هذه المنطقه كامله. الو الا بغيتو تقدروا تحطوه هنا في الوسط. انا ما كنبغيش نحط هنا في الوسط ديال الجبهه، علاش؟ حيت عندي سنطيحه كبيره بزاف ما كنبغيش نبيها، مي فوق الحجبان جيم بيان. سي باتو. نعم ولدي، مشى ولدي با شيرشي الديناصور. وغادي نجي ناخذ هذا اللي هو بودر باغي بهذا لو بانسو ايرونتاي، وغادي نجي هوب فيت في بحال هكا. نحط فيه لايلايت.
كاينه واحد لا ريغل في المكياج اللي خصكم تعرفوها. الا درتو ان ميك اب تري شارجي او نيفو د العينين خصكم الفم يبقى ان روج ليف ولا فريمون شي حاجه اللي تكون هي نيود باش الانسان اللي يشوفكم الناس يبقاو مفوكاليزي في واحد الجهه يا اما في العينين يا اما في الفم. وعاوتاني العكس نستعمل هذا لو كريون ا ليفر ديال هدى بيوتي اون كيل تانت فينوس ولدي وغادي نجي نرسم به. الصراحه انا ما كنعرفش نرسم مزيان الفم مي كنحاول. هنايا بدل ما ندير هذا الخط بين لو كور وبين هنايا ما عرفتش كيقولوا لها، المهم كنحاول ندير ماشي خط تو دروا، كنحاول نديرو شويه دائري باش يبين الفم شويه كبير. هنايا غادي نستعمل روج على ليفر ماك لو هاني لاف اون A25 بحال هكا فريمون اون كولور نيود. هنايا اللي درت فيه القلم هنا في الوسط كنبغي شويه تبان الفم شويه كبيره دونك ما نحطش فيها بزاف لو روج على ليفر. اي فوالا هكا عرفتي خساره في هاد لي فوسيل كنت كنعرف نصيبهم مزيان. اي حي شكون بحالي. المهم غادي نصيب الزيف ونصيب لي زاكسيسوار ونعاود نرجع لكم. دوك انا غادي ندير هادو. الصراحه ما عرفتش واش غادي اصلا راه هاد الميك اب هذا ما كنتش عواله عليه نهائيا دونك ما عارفاش كيفاش غادي ندير الزيف. واش ندير فوق الراس تحت فوق الراس زعما راه فهمتوني. واش غادي نربطوه هكا ولا غادي نربطوه فوق الراس مي غادي ندير يقدر غادي يبقى غير هكا احسن. وهادو دايرين بحال البوندو كيتباعوا كنت لقيتهم في كليرس دونك غادي نشوف واش غادي يجي تاك. بون صراحه جاني شويه مشارجي بهذا دونك ما عرفتش غادي نشوف واش غادي نخليه ولا غادي نحيدو. المهم كيبقى اللوك الفينال ديالي بحال هكا و نقدر نخرج هكا سا نديرونج با. علاش وليدي تو اوفر لا بورت؟ داكور دابا انا غنلبس عليا روغار ماما انا مي الماكياج دابا غادي نلبسو غادي نمشيو نخرجو داكور. المهم البنات لو لوك فينال هو هذا. الالوان ما عرفتش غادي يعجبكم مي سا باس ما انا وتكا عجبني. On va partir ولدي. oui on va partir merci. واش غادي تخليني نسالي دابا ولا شنو؟ فازي فا ولبس بونطالون غادي تخرج هكا ماشي ولدي جيب بونطالون on va laver le visage s'il te plaît attends je finis. بون البنات هكا كيكون لوك فينال ديالي. غادي نخليكم عندي واحد الكارثه في اللور اللي زربانه تخرج. كنتمنى هذا التوتو هذا يكون عجبكم ولا هذا المكياج يكون عجبكم. ما تنساوش تضغطوا على الزر وتشاركوا معايا وديروا لي ابوني اي جيم الى عجبكم. دخلوا لي الكومونتير واش عجبكم ولا لا، اش من شكل، واش بغيتو شي شكل اخر، شي نوع، شي حاجه، شي مكياج اللي هو فريمون تري ديفيني. Oui, oui. Au revoir, maman. Au revoir, Liam. Au revoir, Wildy. Sors de la maison, sors. Oui, مشى ولدي خرج عندنا دي ديناصور. المهم ما تنسوش تخليو لي كومونتير و اجوتوني aussi في انستغرام عايشه بيوتي لايف ستايل و صيفطوا لي تما لي دي تشالنج ولا دي ديفي ولا شي ستيل الميك اب اللي باغيني نعاود نصيبو pourquoi pas. Bon sur ce نخليكم la prochaine fois ان شاء الله. باي باي باي.
And